السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن نشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف بومدين. تقول: أشكرك أخي الكريم جلال على تجاوبك، وأوضح لك أن ابنتي لم تقدم الملف عن طريق محامية هجرة، بل هي من فعلت، قدمت كل الوثائق التي طلبت منها، والمدينة التي تسكن فيها هي دالاس. ولك جزيل الشكر. العفو الأخت بومدين. إذا على حسب ما استنتجت، أنتم مقدم لكم من طرف الابنة المقيمة بالولايات المتحدة الأمريكية، أكيد بمدينة دالاس ولاية تكساس الأمريكية. أجبت على السؤال التي سألتك عليه سابقا عبر برنامج أسئلة وأجوبة، ووضحت بأن البنت قدمت المستندات أو الملف لوحدها بدون استعانة بمحامي هجرة. إذا على حسب ما استنتجت، أكيد البنت هي تعرف ماذا تفعل، أي أنها قدمت طلب معاملة لم شملكم بدون الاستعانة بمحامي هجرة. نتمنى أن إجراءاتكم تمر بخير وسلام بدون مشكل. لا بأس أن توضحوا لنا جنسيتكم، من أي بلد أنتم، وكذلك ممكن أن توضحوا لنا تاريخ تقديم طلبكم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، وممكن أننا سوف نجيبكم في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل. ونؤكد بأن لم شمل الوالدين إلى الولايات المتحدة الأمريكية لا يأخذ مدة منتظرة طويلة، بل قد تصل المدة في حالة أن هناك بعض العراقيل التي تخص الملف، قد تصل المدة إلى سنتان كأقصى حد. هذا للتأكيد، متمنيا لكم التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى أخت تقول: السلام. وعليكم السلام. بنتي عمرها 19 سنة، قدمت لها على لم شمل بولاية كاليفورنيا في شهر 2 2025. أنا جرين كارد وابني مجنس وهو الكافل في هذه الظروف. هل ضروري أن نقوم يعني بتكليف أو أن نوكل محامي؟ وشكرا. إذا يتضح لنا من النقاط التي تفضلتم بها في سؤالكم بأنكم أنتم المعنيون بتقديم طلب معاملة للم شمل بنتكم إلى الولايات المتحدة التي عمرها 19 سنة. أكيد أنتم حاصلون على الجرين كارد، لكم ابن هو المتكفل أو الكافل لكي تتم إجراءات لم شمل أخته بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا لا داعي لكي تقوموا بتكليف محامي، لأنه المحامي متى ممكن أننا نكلفه في حالة أننا لا نعرف كيفية تقديم طلب معاملة لم شمل بالولايات المتحدة، أو في حالة أننا ليس لدينا الوقت لمتابعة الملف لدى دوائر الهجرة بأمريكا. إذا الملف هو مقدم من طرفكم، الكفيل هو الابن الذي لديه الجنسية الأمريكية. نتمنى أن تمر إجراءات الابنة في خير وسلام. وبالنسبة للنقاط التي تفضلتم بها، أنتم قدمتم من ولاية كاليفورنيا بالولايات المتحدة في شهر 2 2025. أكيد البنت عمرها أقل من 21 سنة. البنت عمرها أكيد 19 سنة. بالنسبة للإجراءات إن شاء الله سوف تمر مرور الكرام، وأكيد هناك سنوات محسوبة، وإن شاء الله الإجراءات تتم في أحسن الظروف والأحوال. لا بأس أن توضحوا لنا جنسيتكم، من أي بلد أنتم، وسوف نتابع معكم مسار ملفكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان، وبالتوفيق. انتقل إلى السؤال الآخر من طرف الأخت مها. تقول: لك كل الشكر والتقدير على الإجابة. العفو. وبالنسبة للتقديم للم شمل كان عام 2024 ومقدم عن طريق محامي. بالنسبة للزوج فقد البصر منذ 5 سنوات بسبب ضغط العين، والسكن هو مستأجر شقة صغيرة، غرفة وصالة وحمام
ومطبخ، وأشكرك مرة ثانية وأرجو الإفادة. إذا هنا الأخت مها، على حسب ما استنتجت بأن الزوج فقد بصره منذ 5 سنوات. أكيد قدم لك عن طريق محامي هجرة في سنة 2024. إن شاء الله انتظروا ريثما يحين الدور عليكم، وإن شاء الله الأمور سوف تمر مرور الكرام. ما دام أن الزوج لديه سكن ووضعه مستقر، فإن شاء الله سوف تتم إجراءاتكم في أحسن الظروف والأحوال. وما دام أنكم مكلفو محامي للسهر على الملف بحكم أن الزوج أكيد كفيف فاقد للبصر، إذن المحامي سوف يشتغل لكم على الملف لدى دوائر الهجرة إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. إذن هنا كل شيء تمام. بالنسبة للزوج نريد أن نعرف هل هو ابن بلدك أم أنه أمريكي. لازم أن توضحي لنا هذا، وإن شاء الله ممكن أن توضحي ولو لمحة بسيطة، كلمحة ممكن أن نستنتج فيها يعني ظروف الزوج من حيث العمل، الدخل، إلى غير ذلك. هذه الأشياء لازم توضيحها، وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل. ولا تنسي كذلك أن توضحوا لنا جنسيتكم، من أي بلد أنتم. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخت لولو، تقول: تحية لك أخونا جلال، وتحية خالصة لك، أنا المتتبعة الوفية لقناتك. مرحبا بك من جديد. أنا الآن متواجدة بولاية كاليفورنيا، وأحمل جرين كارد منذ 4 سنوات. السؤال: هل أستطيع أن أدخل إلى الجزائر وأبقى هناك 5 أشهر؟ هل لا أجد مشكل في المطار عند عودتي إلى أمريكا؟ وشكرا لك مقدما على اهتمامك بهذه المواضيع الخاصة بالجالية المتواجدة بالولايات المتحدة الأمريكية. ألف لايك لقناتك. تشكري الأخت لولو، ونتمنى لك مسار موفق في حياتك. إذن ليس هناك من مشكل، ما دام أنك لديك الجرين كارد، مقيمة بالولايات المتحدة الأمريكية منذ 4 سنوات بولاية كاليفورنيا. السؤال المطروح من طرفك، أكيد أنت لديك قلق وحيرة عن هل ممكن أنك عندما سوف تقومين بزيارة لبلدك الجزائر، هل ممكن أن تظل 5 أشهر في الجزائر ثم العودة إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ هل هناك مشكل سوف يعرقل مسار عودتك في المطار بالولايات المتحدة الأمريكية؟ نؤكد: ليس هناك من مشكل. المشكل عندما نجد بأن الشخص الذي تحصل على الإقامة الدائمة جرين كارد وقام مثلا بزيارة بلده أو بلد آخر وأقام فيه مدة يعني طويلة، سوف نصفها مثلا ب12 شهرا وما فوق هذا، أكيد يبحث عن الوقوع في المحظور. أما أنت فممكن أن تظلي يعني بالجزائر 5 أشهر، وعند عودتك لن تجدي مشكلا بتاتا في المطار أكيد بالولايات المتحدة الأمريكية. هذا للتأكيد. إذن أجبتك بالواضح. وفي حالة أنه لديك تساؤل آخر فأنا أرحب بسؤالك وسؤال الإخوة والأخوات المتابعين للقناة، سواء المتابعين القدماء والمتابعين الجدد. أنتقل للأخ فيصل طويل، يقول: سلام أخي جلال، كم المدة الزمنية بين إرسال الضرائب أكيد إلى مصلحة الهجرة ناشونال فيزا سنتر وموعد المقابلة بالسفارة أو القنصلية الأمريكية ببلده الأم؟ وشكرا. العفو. إذن أخي فيصل الطويل، بالنسبة للمدة المنتظرة سوف نحسبها يعني في سنوات قليلة، سنوات محسوبة قليلة. لا يمكننا أن نجزم عن المدة بالضبط. ممكن أن المدة قد تصل إلى سنة، سنة ونصف، سنتان. هذا على حسب الظروف المتعلقة بدراسة الملف أو النهاية من دراسة الملف لكي يجهز
أو تتم جاهزيته لأجل إرسال رسالة الموعد والمقابلة للشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد أنتم مقدمون على لم شمل فئة فور لم شمل الإخوة. فيصل طويل، نتمنى لك التوفيق ولا داعي للقلق. بالنسبة للمدة قد تصل إلى سنة، ممكن سنة ونصف، ممكن سنتان، نحن لا نجزم أو نؤكد. ظروف دراسة الملفات تظل لدى مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، ولا يمكن لأيها أحد أن يؤكد لك عن المدة الزمنية بالضبط، هذا للتأكيد. ولو أنه سوف تسأل أيها محامي أو أيها شخص مثلا لديه دراسة عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية أو تخصص في هذا المجال، فاعلم أخي الكريم لن يجيبك بالتدقيق أو يحدد لك المدة الزمنية التي تفصل ما بين إرسال الضرائب إلى National Visa Center والموعد والمقابلة، أي إرسال الموعد والمقابلة لكم. إذن هناك إجراءات وإجراءات أخي الكريم. هنا فيصل الطويل لتحفيزك ولكي ترتاح ولكي يطمئن قلبك لازم الانتظار ريثما تتم الإجراءات بسلام وبخير. أنتم صبرتم المدة الطويلة سابقا، فالمدة المتبقية هي قليلة، ولازم أننا نصبر ريثما يحين الدور عليكم، وإن شاء الله تتم إجراءاتكم بخير وسلام. وممكن أنك تتواصل معي أخي فيصل الطويل مرة بمرة عبر القناة لكي نطمئن عليكم. وفي حالة أنه أردت أن تستشير أو تستفسر شيئا فالقناة ترحب بك وترحب بالكل، ليس هناك من مشكل أخي فيصل الطويل. وضع في الحسبان بأن قرار ترامب حاليا هو تعليق إصدار التأشيرات مؤقت، هو قرار تنفيذي حاليا ساري المفعول ولكن مؤقت، وإن شاء الله نتمنى أن تمر إجراءاتكم بخير وسلام في أحسن الظروف، ونتمنى إن شاء الله أن تصل إلى الفرحة الكبيرة، وممكن أن تشاركها معنا عبر القناة لكي نطمئن عليكم. وبالتوفيق أخي فيصل الطويل. انتقل إلى ووفز، يقول: هل اللوتري الأمريكي هل سيفتح ويؤكد على القرعة الأمريكية لسنة 2027؟ أخي الكريم، سبق لنا أننا وضحنا بأن اللوتري الأمريكي لسنة 2027 وكذلك اللوتري الأمريكي لسنة 2026 تعليق مؤقت، أي أنه تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي معلقة أو إصدارها معلق إلى إشعار آخر. هذا عائد للقرار التنفيذي الذي قام يعني بالتوقيع عليه الرئيس دونالد ترامب، وهو ساري المفعول، لأنه اللوتري الأمريكي أو القرعة الأمريكية هي محسوبة على تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وأكيد حاليا هناك تعليق لإصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بكل فئاتها، وهذا التعليق هو مؤقت، سواء المتعلق بالقرعة الأمريكية لم شمل عائلي، فيزا، استثمار، عمل. إذا أيها تأشيرة متعلقة بالهجرة إلى الولايات المتحدة والتي تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة، أكيد حاليا هناك توقيف أو تعليق لإصدار هذه التأشيرات إلى إشعار آخر، وهي مؤقتة أكيد. إذا لا زال اللوتري الأمريكي لم يفتح بعد. ونؤكد على القرعة الأمريكية لسنة 2027 لأنني استقبلت العديد من الأسئلة المتعلقة بالسؤال المطروح من طرفكم، وسبق لي أنني وضحت عبر القناة نقاط مهمة لخصنا فيها وشرحنا بالتفصيل كل ما يتعلق بمستقبل اللوتري الأمريكي. ممكن أن تقوم بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيد أكثر وأكثر. وضحنا الأسباب عن لماذا تم إيقاف إصدار التأشيرات المتعلقة بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ووضحنا كذلك عن متى ممكن يعني كتوقع مستقبلا أن يتم يعني إصدار التأشيرات من جديد،
فتح الإجراءات المتعلقة باللوتري الأمريكي، ونؤكد على 2027 لأنه العديد من يريدون التقديم على القرعة الأمريكية سنة 2027. إذن هنا ندعو الإخوة والأخوات الذين قد يطرحون هذا السؤال مستقبلا، فقط عليكم الصبر ريثما نتوصل من مصدر موثوق عن متى ممكن أن يتم الإعلان عن فتح التقديم أو التسجيل في اللوتري الأمريكي أو القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2027. وأتمنى أن تكونوا في الموعد، وسوف أوافيكم بكل المستجدات مستقبلا عبر القناة، وبالتوفيق. أنتقل للأخت سعاد تقول: سلام، أنا أريد أن أسافر أو أقوم بزيارة عند ولدي بالولايات المتحدة الأمريكية. لدي باسبور جديد ولم يسبق لي أن سافرت خارج المغرب. هل يمكن أن أقوم بالاشتغال على فيزا سياحة؟ هنا ممكن لكم، ليس هناك من مشكل، لأن تأشيرة أو فيزا سياحة أو زيارة إلى الولايات المتحدة الأمريكية تشتغل عليها جميع السفارات والقنصليات الممثلة لوزارة الخارجية الأمريكية في جميع البلدان، لأنها تعتبر فيزا لغير الهجرة وهي مؤقتة. ممكن لكم التقديم على فيزا زيارة أو سياحة إذا أردتم ذلك. أنتم من المغرب، الابن هو مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا الأخت سعاد ممكن أن تقدموا على فيزا سياحة، ولكن لازم أن تعودي لبرامج عبر القناة وضحنا فيها الشروط والمؤهلات التي لازم أن تتوفر في الذي يريد التقديم على فيزا سياحة أو فيزا زيارة باي 1 وباي 2. المؤهلات والشروط هي ضروري، فإن توفرت فممكن التقديم بدون مشكل، وممكن أنك تتحصلي على الفيزا، وهو مسموح لكم لأن تأشيرة سياحة أو زيارة إلى الولايات المتحدة حاليا يشتغل عليها بنظام. وأكيد العديد من الإخوة والأخوات قد تحصلوا على هذه الأنواع من التأشيرات، أي فيزا سياحة أو فيزا زيارة، وقد دخلوا بها إلى أمريكا. ليس هناك من مشكل. إذا من جديد، في حالة أنك تتوفر فيك الشروط والمؤهلات التي سبق أننا وضحناها عن قانون التقديم على فيزا سياحة أو زيارة، فممكن لكم ذلك، وممكن أن تتوكلوا على الله، وإن شاء الله ممكن أن تتحصلوا على فيزا سياحة ليس بالمشكل وبالتوفيق. وفي حالة أنه لديك استفسار آخر فممكن أن تتواصلي معي عبر القناة. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل للأخت لمياء تقول: نعم أخي جلال، نحن في المغرب ومتابعين للأخبار هنا في المغرب. القصر الكبير وسيدي قاسم وحتى القنيطرة أكيد هي مهددة بالفيضانات، وأكثرية الناس يعانون. لطفك يا رب. نتمنى الأخت لمياء أن يرفع عليكم هذه الغمة، وكذلك أن يبعد عليكم كل سوء وشر وبلاء، آمين يا رب العالمين. والأخت لمياء، أنا أرحب بك دوما في القناة، وأنت تعتبري كأخت لي، وأشكرك دوما على أيها تعليق محترم من طرفك، ومرحبا بك دوما في القناة. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.